L'image نتاع اتحاد العاصمة كي ضايق صاحب الدفاع نتاعنا، ومعاها كان الكره كانت لمست يدو باش كان هكذاك الهدف. ولكن احنا هو الحاكم نتاع الجنب هو اللي كان باش عليه، هو اللي يوقف والله يشير باللي كاينه غلطه. لكن احنا حبينا ننبهوا برك الادارة الجديدة تاع التحكيم بان كاين بعض الحكام ربي يهديهم ان شاء الله، يكونوا واقعيين، يكونوا نزهاء مع انفسهم ومع الناس. هذا ما كان.